الشعب اللوي، اسمعوني، اسمعوني مليح، اسمعوني مليح. قسما بالله العظيم كي تحطوني في قصر ما تصورش قداش نرتاح كي ندخل لجنينتي. راهو نرتاح، راهو انا نحب لا دروج مذهبه لا تواليت، نحب حتى شيء، ما نحب حتى شيء، ما نحب حتى شيء. ما نعرفش علاش يا ناس، ورحمة بابا في قبره وراس صغاري ما نفهم في حتى شيء، فهمت؟ ما نفهم حتى شيء اخر كان الطبيعة، ما نحب شيء. كان جا مش نتوحش الصغار ولا كذا تنيك نرقد هوني، نرقد هوني، نرقد غادي، نرقد هوني في الجنينة، نرقد في الجنينة. يا ناس، يا ناس، يا ناس، يا ناس، يا ناس، راهو نرقد في الجنينة، نرقد. ما نعرفش علاش، ما نعرفش. نرتاح، نرتاح، نحب شوية confort شوية، وبعد نقعد شوية في الدار ونعاود نخرج نهرب. بري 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 بير الله يرحمه، هكا نسكنوا في الغويبة. الغويبة هي كما معناتها غابة صغيرة، منطقة فلاحية، فهمت ولا؟ ولات منطقة صناعية ولا تباع بالمترو. اللي عنده هكتار يولي ملياردير.